وصفه les lasagnes. على بالي اذا جربتيها بهذه الطريقة على بالي بلي حتولي تعتمديها وراح تدعي لي عليها. لهنايا نروحو اول عفسه نحضروا la sauce bolognaise اللي نحضروها مع نديروا لهنايا في مقلة نحطوا بصل ثوم، نحطوا معاهم زروديه مسكرفجه، نقلوهم مليح، نضيفوا لها هذاك ال viande hachée، بعد نضيفوا التوابل ملح فلفل كحل عكري، ونروحوا نضيفوا تانيتك زوج حبات طوماطيش. بعد ما نكملوا نخلوها تطيب على نار هادية نروحوا نوجدوا la sauce béchamel تاعنا. لهنايا في كسرونه هذا زوج مغارف زبدة، زوج مغارف فرينه، ذوبتهم مليح، ضفت لهم كاس حليب. هذا الحليب هذا كيكون سخون باش تطلع لنا به باش تعقد لنا به البيشاميل تاعنا. لهنايا نروحو نجيبو هذوك les pâtes تاعنا اللي كنت درتهم في الماء غالي، parce que كان تخلوهم هكاك البنات ما غاديش يطيبوا لكم. نروحو نديرو لهم، نروحو نسكبوهم هكا في les plats كيما راكم تشوفوا. فتنا درنا طبقه تاع البيشاميل، بعد طبقه تاع les lasagnes هذيك les pâtes، بعد نضيفو لهم طبقه تاع البيشاميل، ونضيفو لهم طبقه ثانية تاع viande hachée، ونعاودو نكرروا نفس الخطوات ونديرهم ندخلوهم ال four وشوفوا لي شحال جاو يشهوا.